السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد متتبعي قناة ميغا وصفة. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم بعض المشتريات اللي شريت هكذا مؤخرا، وغنشارك معكم جولة في واحد المحل هكذا اللي كيبيع الاواني التركية هكذا، ولكن بكل صراحة ما غادي نذكر لكم شي اسم المحل باش ما نكونش كنعمل اشهار لشي محل هكذا. وانتم ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانت نسيه روحي يا الغزال فرما. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانت نسيه روحي يا الغزال فرما. أمولتي الحب والهوى والعشق ونار الغرام، من حالة الصباب ضايع قامو، كل واحد دار مقامو، في مهجتي وضحى حسامو مع سهامو، يطعن ويزيد بالجراح عدامي في ضرار هاد الدامي، غير ملكت عقلي بجمالها وغلقت عنوان باب المرحمة. أرحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسرية روفي يا الغزال فاطمة. نفرشو بالشوق لدوك القدام، ونقول لك فاطمة سطني يلي داويتي جسمي، عمري بالعز وحكمي ولا تحشمي، ونشوف يا الباهية قدامي ورقي ببصرو عامي، والحسود غفلة وانا معاك تحت خدام الليل دم خيمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسرية روحي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسرية روحي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسلية روفي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسلية روفي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسلية روفي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسلية روفي يا الغزال فاطمة. Click here. Subscribe to the channel. Subscribe to receive all new ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانت نسية روحي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانت نسية روحي يا الغزال فاطمة. أمولتي الحب والهوى والعشق ونار الغرام، من حالة الصباب ضايع قامو كل واحد دار مقامو، مهجتي وطحال حسامو مع سهامو يطعن ويزيد بالجراح عالمي في ضراب هاد الدامي، غير ملكت عقلي بجمالها وغلقت عنوان باب المرحمة. أرحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي بزرية روح فيا الغزال فاطمة. نفرشو بالشوق لدوك القدام، ونقول لك فاطمة صلي يلي داويتي جسمي، عمري بالعز وحكمي ولا تحشمي، ونشوف يا الباهية قدامي ورقي ببصرو عامي، والحسود غفلة وانا معاك تحت خدام الليل المخيمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسرية روحي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راح العقل ترحمي من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسرية. عندكم مرة اخرى كنتمنى يكون هذا المحل هذا عجبتكم، هيدا فيه هاد الدويره هكذا خفيفة سريعة كيف قلت لكم. اذا بغيتوا اسم المحل وفين جا دخلوا عندي للخاص، يعني اي وحده فيكم اللي مهتمة بالموضوع تدخل عندي للخاص وانا نعطيها اسم المحل وايضا حتى المكان بالضبط. فاول حاجة غادي نبدا بها هما غادي نبدا بهاد الطبسلس هادو صغيورين اللي عجبوني بزاف كيف غادي تشوفوا. هادو غادي نرجع ناخذ منه، ما عرفتش يفكروني بشي حاجة الصغر ولا ما عرفتش كيف كتشوفوا هاد الطبسلات صغيورين هادو 3 دراهم هادو الثمن ديالهم في نفس المحل كيف كتشوفوا. تحتاجوا هكذا بزاف د الحاجات، ما عرفتش يمكن الفطور هكذا، المهم غادي تحتاجوا بزاف. غادي نرجع هادو اكيد غادي نرجع نزيد منهم، عجبوني بزاف البورسلانه ديالهم ديك الخفيفة اللي مزيونه يعني ماشي ثقالين، غادي تحتاجوا بزاف د الحاجات، فاكيد غنرجع كيف قلت لكم ناخذ منهم. وغنشارك معكم ايضا، ماشي غنشارك معكم انا déjà دابا مشتركة معكم، غادي نوريكم هاد الكويسات هادو اللي شريت 12 6 في 6. هاد الكويسات هادو الصراحة بهروني، شحال هادي وانا خصني نشريهم ولكن ما كنلقاش هاد النوع هذا الصغيور كيف كتشوفوا، كنلقى ديك النوع اخر اللي كبير، وانا اتاي كيعجبني هكذا في الكويسات اللي كيكونوا صغيورين كتكون فيهم الشوربة د الشاي كتكون لها نكهة خاصة. فهادو كيف كتشوفوا هادو الثمن ديالهم 6 ب 60 درهم. كيف كتشوف الدجاج ديالهم غزال يعني ماشي قاصح بزاف ولكن هكذا شوية متوسطين، او هاد الزواقه هادي اللي فيهم وباللوينات هكذا مشكلين، الصراحة عجبوني حمقوني ماشي عجبوني. كيعجبني اتاي هكذا في كويسات صغارين، كنشرب اتاي يا اما في كويسات صغيورين يا اما في الغراره في كبارين، ما كنعرفش انا بين وبين في اتاي. فكيف شفتوا حتى اللوينات ديالهم مزيونين بزاف، واخا يبانوا لكم هكذا في الميكا ان اللون باهت كيف كتشوفوا ولا هذا، فهو حيت مغطي بالبلاستيك، une fois كتزولوا البلاستيك ها كيبانوا على حقيقتهم. فكيف شفتوا هادو اذا 60 درهم 60 درهم، هادو 120 درهم ب 12 بيهم، يعني حسب 10 دراهم للكاس. غادي oups خديت ايضا هاد العلب هادو، هاو هاد رديمه كيف كتشوفوا التوابل، كاين عندهم اشكال بزاف كثيرة كثيرة تما، واثمنه كتختلف يعني من الرخيص للغالي، داكشي اللي بغيتو غادي تلقاوه في المحل. تقالين اوبا. هذا كيجي هكذا كيدور، كاين انا خديتو هكذا كله د inox لتحت والفوق، كاين اذا بغيتو هذا د inox وهذا تحتاني هاد support، وهذا كاينه د اللوح اذا بغيتوه. كيف شفتوا فيه 16 رديمه بحال هكذا، 4 في 4 يعني 4 في 4 16، كيجيو هكذا. وهادو الدجاج الصراحة كنت باغياهم لان كانوا عندي اخرين د البورسيلانه هكذا في البيض، الا تلفت غير الغلاقه فكخصك دوز رديمات كاملين باش تعرف شنو خصك تجبد. هكذا الدجاج ما كنحتاجو نعملو لهم لا لصقه لا حتى حاجة، لان كيبانوا غير من الجنبات هكذا كتعرف شنو خصك وكتجبدهم. حتى هادو كيف قلت لكم فيهم انواع كثيرة، تختاروا اللي بغيتو. كنعتذر منكم بزاف لانني ما عطيتش العنوان هكذا على هكذا في اليوتيوب او اسم المحل، ففعلا ما بغيتش نعمل اشهار حتى لشي حاجة، ماشي حتى لشي حاجة، حتى لشي واحد. ولكن كنوعدكم انني غنعطيكم يعني داكشي اللي بغيتو، المعلومات اللي بغيتوها غنعطيها لكم، ولكن في الخاص. غادي نشارك معكم هادو. قبل هادو غنجبد لكم هاد البلاطو هذا، حتى هو عجبني بزاف، متواجد عنده. ها هو كيف كتشوفوا هاد البلاطو هذا في ال doré اللي كيجي هكذا مغطي مع الطبيصلات ديالو، كيجي معاه 6 د الطبيصلات وكيجي هو هكذا مغطي. هذا الغطاء هذا بلاستيك، هذا ماشي الجاج، هذا بلاستيك. كيجي من هنا فيه هاد الزواقه هذه اللي كتكون هيدا حرشه، وهنا كيجي lisse كيف كتشوفوا، كيجي هكذا ومعاه 6 د الطبيصلات. غنزلو لكم هكذا باش تشوفوه. صراحة بغيت انني نزيد من هاد الطبيصلات هادو، ولكن ما لقيتش هيدا فحالهم، كاينه فحالهم ولكن هما صغيورين. بغيت هكذا باش نكمل 12 وهكذا، يعني وصيتو وعدني ان هكذا الا تهرس لهم شي بلاطو هكذا بهذا الكبير وبقاو لهم هذا. انا مرة كنمشي عندهم oups وغادي نشريه من عنده باش نكمل 12. هذا الشكل ديالهم كيفاش كيجيو. يعني هذه كنعملو فيها اللي بغينا ما نغطيوها، وهذه هكذا. المهم عموما فهو كينزل هيدا بهذا الشكل هذا، يتحيد في بلاكار ولا هذا كلشي مجموع مع بعضيتو. وهكذا كتنزل هذه فيه شي حاجة، هذا البلاطو هذا كبير هيدا فيه شي حاجة، وهادو هكذا service هكذا مدور به، كيجي غزال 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 في الطبيله، المنظر ديالو كيجي مزيون. وباش نكمل هكذا الطبيله بشي حاجات، خديت هاد ما عرفتش شنو غنسميهم، هاد الطويسات ولا ما عرف، ماشي زليفات، غادي نزول لهم هادو. هادو خديت منهم غير 3، واخا ال dessin ديالهم هذا مختلف شوية، ولكن ما كيبانش، كيبان قريب ونفس، مهم انه نفس اللون كيف كتشوفوه. هنا كيجي هكذا حرش بهاد الخطيطات هاد الزواقه، وهنا كيجي lisse هكذا. خديت منهم حتى هما هادو، خديت غير 3، تنزلوا حتى هما في الطبيله هكذا، تنزل فيهم اي حاجة بغيتو هكذا، مملحات هيدا في رمضان، او تنزلوا فيهم الفواكه الجافه، او مهم بزاف الحاجات حسب الاختيار ديالكم، حسب نتوما افكاركم. فكانوا هادو هما المشتريات اللي كتشوفوا معايا، اشياء بسيطة. بالنسبة للثمن هذا ما قلت لكمش، هذا الثمن ديالو مع الطبيصلات ديالو مع الغطاء 100. 120 درهم. حتى هذه اللي قامه ما قلت لكمش الثمن، فغادي نقول لكم دابا. بغيت نشارك معكم دغيا على السريع هذا، على داكشي ما ذكرتش الثمن. المهم هذا الثمن ديالو هو طبيصلات والغطاء 120 درهم. هادو الثمن ديالهم 15 درهم الوحدة. بالنسبة لهاد التوابل، هاد حاملات هاد القنينات الصغيورين هادو، هادي الثمن ديالها 145 درهم، يعني 115 15150 درهم ناقصه 5 دراهم. المهم 145 درهم. كاين كيف قلت لكم اشكال كثيرة، وابتداء وقيله من 60 درهم وانتم طالعين. صافي كانوا هادو هما المشتريات اللي بغيت نشارك معكم. كنوعدكم مرة اخرى، عارفه انكم غادي تقولوا لي اذا كنتي ما غادي تعملناش ما غتوريناش المحل وهذا علاش تورينا الاشياء، ولكن كنوعدكم انني نعطي كل وحده بغات تعرف معلومات على المحل غادي نعطيكم، ولكن في الخاص. كنعاود نذكر مرة اخرى باش ما نكون كنعمل اشهار حتى لشي محل. وكان هذا هو الفيديو اليوم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. بالنسبة للبنات اللي مهتمين لهاد المواضيع هادو كنتمنى يعجبكم ونكون فدتكم ولو بالقليل. وانا هنا كنقول لكم كيف ديما صحة وراحة، والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.